الفايخين واللي بجيبهم فلوس طفروا سوريا. احنا حدائق ظلينا بالعراق، بحيث انت جرمانه، سيده زينب، هاي المناطق كلها العراقيين مطاعم عملاقة، زرزور، قص هذا شو اسمه ابو القاص، الخيم حرقوها العراقيين هناك. okay، احنا الشعب السوري والعراقي بالقران هيك علاقتنا. تدري انا شنو اللي يحز بقلبي؟ شنو؟ اللي يحز بقلبي من واحد طالع هين العراقيين بعد ما لكم مجال بسوريا، لازم سوري يرد عليه. مو صحيح؟ صحيح. لازم سوري يرد عليه، يقول له ايش قلت لك؟ العراقي والسوري حتى بالدم احنا شركاء. تجي انت اليوم ما ادري منين جاي، والله العراقي ما يطب السوري واللبناني ما يطب. عمي بمصر 5 مليون، بالعراق 2 مليون، بلبنان 2 مليون. ليش تخرب وانت قاعد بسوريا؟ ليش تخرب على العالم اللي قاعد تاكل خبزتها بالحلال؟ ليش؟ انت قاعد هناك سقط النظام وابن دولة بحب وتعايش وسلام، نشر الامين، نشر السلام على مود العالم تفتح ذراعاتها من جديد ونتوحد. يعني انت توك استلم الحكم، والله العراقي ما يطب لي، المصري ما يطب لي، اللي مو من يطب لهم. يعني تخيل خليجي من الكويت يجيب الروز رايس يروح بسوريا، شو يسوي؟ شو يسوي؟ يصلي وراهم جماعة. والله ما ادري شو نفس يسوي. هذا الفيديو اللي شفته قبل شوي. والله ما ادري. يعني يا اخوان خلوا يعني رسالة حب ورسالة سلام، السوري يرد على ذولا، مو احنا، والله احنا ما نعزم الرد. هسه انت قاعد من هناك والعراقي ما يطب، يعني من يجي من الامارات، يجي من دبي، من برج خليفة، شو يسوي السوري؟ شو يسوي؟